هذا التمرين التدريبي يختبر ما إذا كان بإمكان هؤلاء رجال الإطفاء فتح باب مغلق في حالات الطوارئ. في أول الأمر حاولا أن يكونان ثقبا في الباب. بعد ذلك بمجرد أن يكون الثقب كبيرا بما يكفي يقومون بتحريك قضيب من خلاله لدفع الدبوس للأسفل، مما يساعدهم على فتح الباب بسرعة، وهم في حالة جيدة وجاهزين للتعامل مع المواقف الصعبة. ألا يستحقون إعجابا على هذا العمل الرائع؟